السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كي دايرين الاخوان؟ لاباس عليكم هانيين؟ اليوم ان شاء الله جينا نوريو لكم كيفاش دير تيليسارجي الكتاب ريباراسيون اي ريفرونسمون دو ستركتور اون بيتون في الموقع ديال بيبليو كونستركسيون دوت كوم. هذا الكتاب ان شاء الله اللي قدامكم هذا ديال ترميم المنشآت الخرسانية. اوكي، غير واحد الحاجة قبل، هي اننا ضفنا واحد الحاجه جديده، هي متابعه. فاش؟ هذه في الفيسبوك، وكاينه متابعه ان شاء الله فاش؟ في الموقع اللي هو هذا ولاش كيسميوها صابوني. اوكي، واللي مازال ما دارش يجي من الصفحه يدير لنا يجي من الصفحه، واللي بغى يدير لنا واحد الكومنت، واحد التعليق على هذا الكتاب هذا، الله يعطيه الخير حتى حنا داكشي كيعجبنا. كيفاش غادي ندير تيليشارجمون؟ سهله، غادي نجي فين راك زربتي على راسي ياك. اوكي ماشي مشكل، غادي نبقاو لهنايا ونرجعو هنايا، سمحوا لينا عشتي الزربه. اوكي، كروم، جوجل كروم، غادي نحيدك انت، غادي نرجع لهنايا. باش غنتيليشارجي هاد الكتاب هذا، غادي نضغط على هذه فري داونلود، يضغطون على تحميل او ستار داونلود. من بعد تنبطا على هذه، غنبطاو عليها دابا، عاد نباسق لينا واحد هذه ما كتهمناش، غادي نرجعو. اوكي غادي نرجعو، هذه ما كتهمناش، غتهمنا هذه. هي دابا كدير التحميل ديال هذيك الصفحه. من بعد غنتظروا واحد شويه لان الكونيكسيون عندي عيانه. اوكي، راه حتى نتوما نفس الكونيكسيون غتكون لكم عيانه. خرجت لكم هادي، اما ضغط عليها اما بطا هنايا، تمشي فحال علينا، ما عندنا ما نديرو بها. اللي كيهمني انا هو هذا المرجوضات لتحويلكم الى الرابط او تيليشارجي بي دي اف دوكيمون. هذيك بالضبط هذيك الجمله غتضغط عليها. شكون هي هذه الاخوان؟ غادي نديروها نوريوها لكم. هي هاد الجمله اللي بالاحمر، ماشي هذيك اللي كومون تيليشارجي. هذيك راه كيفاش تيليشارجي في الموقع. هذه اللي فوق تيليشارجي بي دي اف دوكيمون، غتبطا عليها. اوكي، غتبطا عليها، غادي تديك الموقع ديال ميديا فاير. اوكي الاخوان، غتديك الموقع ديال ميديا فاير. اوكي، غنبطاو عليها دابا ميديا فاير. هنايا فين غادي توصل لهاد المرحله، ما عليك اخويا غير تيليشارجيه. هادي راه واحد المحاضره كبيره وزينه، فيها لي فيديو وفيها الدوكيمون. اذا هاد المحاضره دي ان شاء الله الا خديتيها راه خديتي بزاف د الاشياء. وكنقول لكم من هنا السلام عليكم ورحمه الله. بارطاجيو مع الاصدقاء ديالكم.